السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الصحه، لا نتوما لا وليداتكم ولا العائله ديالكم. وما تنسوش واحد الاشتراك واحد اللايك للقناه، الله يجعل ربي يحفظكم ويسهل عليكم. وكيف ما كتشوفوا فيديو غنصنع معكم واحد الشوربه ديال العدس والبسباس، كتجي الصراحه زوينه بزاف. تجربتي انايا كتعجبني، ونتمنى ان شاء الله نشاركها معكم وتعجبكم حتى نتوما، لان الصراحه كتجي زوينه بزاف. حتى اللي كيبغي ياكل العدس وكيدير ديك الحرقه ولا كيتقل عليه، ملي كديروه مع البسباس راه كيجي خفيف، راه ما كيجيش كاع ثقيل، ولا واخا تشربوا منه حتى شي نسبه كبيره ولا ما كتخافوش منه، ما كيتقلش. دابا غادي نبداو على بركه الله. باول حاجه الصلاه على الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، ونبداو على بركه الله. عندي هنا واحد البسباس، الكميه اللي بغيتو ديروا نتوما كديروها، بغيتو ديروا كميه قليله راه كتضيفوا كميه قليله. وعندي واحد الكاس ديال العدس، انا ضفت عدس احمر. نتوما اي عدس بغيتو تعوضوه به اللي كان عندكم متواجد في الدار كتعوضوه به. انا راني منقياه وغسلته. من ديروا في الماء تغسلوه ضروري خصكم تحكوه، لانه هو محيد له ديك القشره، وكتدخلوا الغبره في داك الجنيبات ديالو، في داك الجديه ديالو. وراكم عارفين العدس بالزربه هذا الاحمر كيطيب، بغيتو تعوضوه بالاخر كتعوضوه، تعوضوه بالعدس عادي ولا العدس بلدي ولا داكشي اللي عندكم متواجد في الدار. هو العدس ملي كتغلطوه هكا مع الخضره وكديروا هكا صوبه ولا شوربه، راه ما كيجيش باين. حتى الوليدات اللي ما كيبغوش العدس كتشربوا لهم هكا في الصوبه ولا كتوكلوا لهم هكا في شي شوربه، ما كيحسوش به. دابا غادي نردوه يطيب. بالنسبه كتردوه الخضره مع العدس مع كلشي داكشي اللي دايرين. اي خضره بغيتو تزيدوها كتزيدوها، بغيتو تحتفظوا بالبسباس والعدس راه كتحتفظوا به. وانا الخضره كنطيبها في الوقيته فاش كيدخل الطياب ديال العدس، راه حتى الخضره ما كنخليهاش طيب بزاف باش كتبقى محتفظه على دوك الفوائد اللي فيها. ملي كتشوفوا العدس دخلوا الطياب صافي كطفيو على الخضيره ديالكم وعلى العدس، باش حتى العدس عاوتاني ما تخليوش حتى يطيب بزاف، باش كيبقى محتفظ على داك الفوائد اللي فيه. هذاك الورق ديال البسباس حتى هو كنردوه كيطيب. ملي كنبغيو نطحنوا هكا الشوربه ديالنا ولا الصوبه، كنحاولوا نحيدوه حتى دوك الجنيبات اللي قاصحين فيه كنردوهم يطيبوا. الا خفنا من دوك الخويطات يكونوا فيهم ولا ملي كنحسوا بهم طابو كنخليوهم كبار، ملي كنحسوهم غير يطلقوا دوك الفوائد ديالهم كنصفيو دوك الجديرات داكشي كامل كنصفيوه ونحيدوه. بغيتو تزيدوا شي خضره اخرى كتزيدوها، ما كيبقى لكم اختيار. بغيتو تكتفيو غير بالعدس والبسباس راه داكشي اللي بغيتو نتوما. انا زدت واحد البطيطه وزدت واحد القريعه، داكشي كيبقى لكم اختياري. الا كانت عندكم الكميه ديال العدس والبسباس قليله راه كتزيدوا ديك البطيطه وديك القريعه باش كتختروا الشوربه ديالكم ولا الصوبه. كتبغوا عندكم القرعه حمراء بغيتو تضيفوها ولا تضيفوا خيزو هكا حتى هو كتزيدوه في اي نوعيه ديال الخضره كانت عندكم كتضيفوها باش طيب في ساعه. ضفت لها الماء سخون وضفت واحد راس معلقه ديال الملح على حسب الذوق، وواحد راس معلقه ديال القزبر يابس. رديت الخضيره كطيب، وبعد ما غادي طيب غادي نطحنها معكم وتشوفوا الشكل النهائي ديالها. الصراحه كتجي زوينه وكتوجد في واحد الوقت اللي بسيط. حتى الا بغيتو ديروها هكا للعشاء ولا راه بالزربه كتوجد، راه ما كتاخذش معكم وقت 10 دقائق ولا كتكون موجوده. دابا دوك الجديرات ديال البسباس غادي نحيدوهم وعاد غادي نطحنوها. داك القزبر يابس ملي كنضيفوه راه ملي كطيب الكميله كتحط دوك الجناب ديالها. اللي كيبغي المذاق ديال داك القزبر يابس حتى الاخر ويضيفو، ولا كيبغي المعدنوس ولا قزبر ولا ربيع هكا ولا كرافس كتحاولوا تضيفوا ديك القبيطه ولا حتى كطيب باش كيجيكم بحال مذاق فيها الحريره، وكتضيفوا ديك الرشيشه ملي كطيب. دابا غادي نقينها كاع من دوك الجديرات اللي ضفنا دوك القشيرات باش ملي نطحنوها ما كيبقاش فيها دوك الخيوطه. الا كنتو غادي تطحنوها بالمونينيكس ضروري خليوها حتى تبرد على حساب الكاس. الا كنتو غادي تطحنوها بالميكسور بلا كاس مونينيكس راه كطحنوها الصراحه الميكسور كيكون احسن. واخا سخونه كطحنوها ما كتخافوش من كاس ديال مونيكس ولا. وملي كطحنوا كنحصلوا على الشوربه اللي الصراحه كتجي زوينه بزاف. بغيتوها تجيكم شويه عقده راه كتخليوها تتصفى من داك الماء ديالها، كتخليوها تختار شويه. بغيتوها تبقى هكا جاريه راه كتخليوها كيف ما هي. انا كتعجبني الصراحه الصوبه تكون شويه خفيفه، هي الشكل ديالها ما جات صوبه ما جات شوربه، مع كنديرها انا خفيفه.
ولا كانت عندكم قشطه كتضيفوها فيها، ما كانش عندكم كتضيفوا واحد الفرماج هكا مربعات ولا مثلث ولا داكشي اللي كان عندكم متواجد على حسب الكميه اللي كانت عندكم. ولا ما كانش ما كتضيفوا كاع فيها والو، الصراحه كتجي بنينه واخا ما كتضيفوا فيها حتى شي حاجه. ملي كطيبها بهاد الطريقه هادي راني ما كنضيفش فيها البصله، انما كتطيبوها بحال هكا كتجي ديك البصله بحال مسلوقه وفيها واحد الريحه. بالنسبه للوليدات هي كتعطيهم واحد شويه ديال الريحه ما كيبغيوهاش، اللهم احسن. كنخليها بحال هكاك ما كدير فيها لا بصله لا حتى شي حاجه. هي راه الشكل ديالها كيجي بحال العصير، بحال شي شوربه، بحال باش جات صوبه ما جات شوربه. الا ضفتو هكا للعشاء راه الصراحه كتجي خفيفه وكتجي مقنعه، كتحسوا براسكم بلا مشبعه مع فيها العدس. راه ملي كتوجدوها راه الوليدات كياكلوها. واخا ما يكونوش بغاو الصوبه، الصراحه كتجي زوينه بزاف لان كتجي خفيفه وما كيجيش كاع فيها مع داك البسباس كيتلف لهاديك النسمه ديال الصوبه ولا شوربه، ما كيبقاش فيها ديك النسمه. واخا كتحطوها لهم ما كيعرفوهاش شنو هي، كتجي بنينه وكتجي زوينه. كنصحكم بها الصراحه ان زوينه بزاف. نتمنى الصوبه ولا الشوربه اللي صاوبت معكم تجربوها، ان الصراحه كتجي زوينه بزاف وتستحق تجربه. وبغيتكم تجربوها لان كتجي منفعه وكتجي زوينه واللي صحيه في هذا البرد. راكم عارفين البسباس فيه واحد الفوائد اللي كثيره، وحتى العدس عاوتاني صحي للوليدات والكبار والصغار ماشي هي الوليدات. وكتجي في هذا البرد سخونه، كتجي الصراحه كتجي زوينه بزاف، كتحسوا براسكم نيت كليتو شي حاجه. الشكل ديالها كيجي خفيف. بالنسبه الا بغيتوها تجيكم ثقيله راه كتخليو تزيدوا تشربوا ولا ما كتكثروش في الاول البلول، كديروا داكشي البلول باش تجيكم شويه ثقيله. بغيتو تجيكم خفيفه كيف ما كتعجبني انا خفيفه كتخليوها خفيفه. حتى الا درتو هكا في الصباح ولا الفطور ولا العشاء ولا الكوطي ولا، لان الصراحه كتجي زوينه بزاف. ونتمنى ما نكونش طولت عليكم والطريقه تعجبكم ديال الشوربه ولا الصوبه اللي صاوبت معكم. انا راه درت لها جوج سميات، نتوما كيبقى لكم على حسب كيف ما بغيتو تسميوها كتسميوها. وخليتكم على خير. ما تنساوش واحد الاشتراك واحد اللايك للقناه، الله يجعل ربي يحفظكم. وبالسلام عليكم في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.